نسخان الشغل أصل كعبان تفقر فليتك حبيبي غير إنه تاخيني يدي فكر كنت أقول قاعد مخا كيارا لغا حكيكي إسران كل تنجير أوي ودي جمت خيدو ومامون مسارح كده دا إيه تكس باكا لك مولو سقا باكا يكون انزل لك سقادي سيكس باك عدني قال عينتي كمان نسي دحنا أوسني ولا حنتي بالكنا أوس دحن هي بالليل مش يعني إذا دانجا خا نيشتي ده كم يعني نيشتي ده عت نبرت قال كله تردي كله حاجات علني قال عينتي ما نبرت لك أنا أجرخا إتاي لك أها أو دانجا لني نبرت تقبلها ولا نسيت نبرت تحتك لا أنا كم زي مسارح قالت حتغيتوني قومي عند حتى زناي قالهم نيني أنا أجرخا إتاي لك أنا يجيم مخانك خفلس لزلو خنبر كم بوز حاجة نايجيم ودي خطفتو يجيم يكون نورمالي ما حدا ورا خمس آخريت نسو اسمع عنه ندوني سخا من شمكا ودي شو تيكو نزهز بس أنا دي مردا زعبي دلخص ولا نسخم يخم نعي مردا تعبي نزل لهم لا كلنا هنرادا داينا قصيد كايجين تردد مرسوغي مكرت السخط عدا دبان ترديك بخون كيد حبيك أنا أبزم كل عندك هوان قرص ملكعك يكون قدا ما رأيت مساستي اوي ثانك يو نفغرنا حتتنا انت يمدوتونا انا راس براس يغرق بعد لينا دغونا نسو اقدا سندي دلنا دلو انا حتشع ثانك يو جايز حتشع ثانك يو من ثانك يو تزارب حجي انت دي الخنيركا نيكست نسخه سامي قدموا نسو انا قابل حريقه انا تيجي انا فغري انا مسو عليك ما انا بلني برر انا ممكن خصني حكو انا يودني انا ممكن خصني حاسي عليك وش هذا جايز انا ممكن خصني يكون سوق يا اخي وي بجهم حدا ودها تصب الكاميرا زخفت كفوت اتو لما عند قريه اتو ربعي طيب هذا سبب انه يدبزعنا تاي كاميرا نزل سمعني سامعك نسوي يجي غميره غمي سوق حاجه في مس نديو خانكي انا فيمس هيكون انا فيمس انا كما حفتكم يا لا قصتي لك ببزح حساب سداد ما تسيس من سديدنا جلس اني قلت فينا نرانينا مالتي ان كان لو سامعك يجي سمع سامي برازر ما يحاولنا نتمثل انت قاعد تفكر يا تليفون كان اجي قال عندي غاس قص الكعبه لا زينا انا قدم دابلنا نبلع علينا قال بلا عم نجي قاعد ولا يمتي يسوق ريدي معلنا كنا كرفونا اجها توبي يا ماي لاف ماي اجها صدقك ما ننقص دلي ايدني طري الكاسي فقريتني اجها بفقري كونن سميها بفقر كاسي الكاينه فوق كاسي اللي كم شاطر هذا قال مني قالت فلت الله كم جمره يقوم شاطر طري الكاجلسي انا ما عندي افتراء بقى افت تيك توك يستحلوا على قاعي ترين دلخو او من زغونه كتفكر مالك كوي لا يكون نسوكم برغفلي عين طمبيا ايه نوي عمتات يريان سو زعركي تنقالوت عقم غاره مشالو عقم غاره سوق بس حساب يفلت حاجه زفكرسي تصينو يا ينبرني كيت تاقيد اندوس كيت اذا خماني من كلتي لوي تنبل صنح كيت زارب سامي كيت زارب